السلام عليكم. وعليكم السلام. سي الطبيب، ياك لاباس ولدي؟ الحمد لله، كلشي ça va، كلشي ça va، كلشي بخير الحمد لله، كلشي ça va، كلشي. اجي من هنا شنو نديرو؟ نجيب اجي من هنا. ياك لاباس ولدي؟ وقع لاباس الحمد لله، العملية نجحت، ولكن شكون هاد المجرمين اللي داروا فيه هادشي؟ حسبي الله ونعم الوكيل. ما عرفتش شكون اللي دار لي في ولدي هادشي. حسبي الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله. شكون هذا؟ هذا راه مال ولدي؟ شنو وقع له؟ المهم الولد ديالك راه تقطعوا له الاعصاب ديالو بجوج. الله اكبر، الله اكبر. اللهم انت ولدي، اللهم انت ولدي، ما المهم انت ولدي. تقلقش، ما تقلقش. ولدي. شوف. فين شي انا واحد. وحتى العملية بالليل.